السلام عليكم. السلام عليكم. الان حنا متواجدين هنا فين ورد لكم امبارح ان وصلوا لنا الادوات ديال الاطفال الصغار والاشياء. اليوم وصلوا لنا المئات، جبناهم من الشركات، شريناهم من هذه الشركات المئات ديال الادوات ديال الاطفال الصغارين والناس اللي فقدوا الديور ديالهم وما عارفينش. المهم اللي فقدوا الادوات، وهادو هما الاشياء اللي للاطفال الصغارين. هادو هزازات الاطفال باش يقدروا ينعسوا اذا كانوا في الخيام ولا هذاك، باش نحاولوا نساعدوهم بهذه الطريقة. عندنا مئات ديال الخيمات الصغارين فين يقدروا يساعوا عائلة عائلة. عندنا الادوات بالبيس، هادو عندنا ديك الفواط اللي كيتفرشوا في الارض باش يكون الناس عندهم الامور سهلة وميسوره. واهم حاجة هذه غير باش نديبانيو بها، هذه غير باش نديبانيو بها. المهم الناس اللي خايفانين يدخلوا للديور ديالهم وخايفين ينعسوا في الديور على الزلزال، الله يلطف بنا. حتى هما عندنا الاف من هاد الخيام هكذا كتقدر تعدلهم، سهلة التركيب. المهم غير باش ما ينعسوش في الشارع وعلى البرد وعلى السخانه وعلى الشتا. هادو عندنا اياهم كيتركبوا ساهلين وكيبانوا هكذا، ويفرشوا معاهم هذه في الارض ويكون عندهم هذه الامور مسور. وعندنا الحوايج الاطفال الصغارين باش الناس نساعدوهم اللي فقدوا الحوايج ديالهم في الزلزال وهذوك الادوات. هادو كلشي جدادين اللي كتشوفوا، هادو كلشي جدادين للاطفال.